قبل بداية المقطع لا تنسى تحط like واشتراك بالقناة، واذا تريد تدخل ال giveaway 5 دولار، ما عليك انه تحط comment اكثر من مرة عادي، وبس خليكم ويا المقطع. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم ادهم من قناة تايجر لاند، واليوم راح نسوي لكم تفتيح باكجات حلوة، فهسه حتشوفوها. هذا الباكجات ان شاء الله راح تعجبكم، وعندي package همين، هذا ال package مال يسمونه تحدي. ويلا بسم الله نبدي التفتيح باكجات، واول ما نبدي تفتيح التحدي، بسم الله الرحمن الرحيم، 590 ذهب. شوي نص الصوت لأنه يزعجكم. و 19 عصابة الغول، 3 صاروخ، وواحد قوس، يعني مو زين. وهسه نفتح الذهبي، بسم الله، يطلع لنا 200 ذهب، حلو. 5 مفجر، 8 هياكل عظمية، 16 حشد ال minion، و3 ثرن، حلو، طورنا level 6. ونجي بتفتيح الصندوق، حلو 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 حلو، طورناه ال brawler، يعني امير الظلام، زين، امير كلش زين. وهسه نبدي تفتيح الوردي، magical عفو، 672 ذهب، 10 غيلان، 2 mega minion، 5 valkyrie، 64 ألف barbarian، كلش زين. واحد لا، بس ما يطلع لنا، لا، 12 fireball هم زين، ويطلع لنا حراس، لا يعني okay. نفتح تفتيح الخرافي ال super magical، هاي اول مرة افتح super magical بحسابي. 4032 الف، واحد prince، واحد mirror، اربع ساحرة طورت level 3، اربع بالون. شباب شباب، 442، اذا طلعنا هسه شباب legend، شباب legend، شباب legend، وبسم الله، استغفر الله العظيم العظيم، عملاق. okay، هذا التفتيح ماكو اي legend. Okay شباب، انا خلاص الفيديو، اتمنى يعجبكم الفيديو، والباكجات legend ماكو، بس العملاق الملكي كله زين. فيا شباب، مع السلامة.